الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهداه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ثم أما بعد، حقيقة الأحداث التي تحدث في هذه الأيام والمتغيرات المتتابعة تستدعي من الإنسان أنه يتدبر ويتفكر فيها وينظر أكان نبينا صلى الله عليه وسلم ذكر لنا في ذلك شيء، لأن المخرج في كل فتنة تقع في أي زمن من الأزمان هو الرجوع إلى الكتاب والسنة، وليس معنى الرجوع إلى الكتاب والسنة هو معنى الرجوع إلى عموميات الألفاظ، وإنما نحن نحتاج إلى شيء يقول له العلماء فقه التحولات والمتغيرات. فقه المتحولات والمتغيرات، هذا الفقه هو علم يعتبر موؤود من قديم الزمان ليس من الآن. الصحابي الجليل أبو هريرة رضي الله عنه يقول: أوتيت من العلم وعاءين، أما أحدهما فقد بثثته، وأما الآخر فلو بثثته لذهبت سالفتي أو لقطع هذا البلعوم. فالمقصود من هذا أن هناك علمين: علم بالفقهيات والأحكام والعقائد، وعلم آخر الذي هو يخص القرار السياسي والنبوءات المستقبلية والشخصيات الميدانية الحاكمة وغيرها. هذا العلم من خاض فيه فعادة يتعرض إلى القتل أو السجن أو التطريد، وهو معنى قول أبو هريرة رضي الله عنه: لذهبت سالفتي. فهو علم قد وئد قديما، واستمر أيضا وأده بسبب التسييس في المراحل العلمية خاصة في زماننا، يعني في الجامعات وفي دور العلم والنشر وغيرها. دخلت بعض الفرق العالمية كالماسونية وغيرها، فحاولت أن تسيس هذا العلم وتسيره وفق منظومة معينة هي أصلا من بداية أمرها تجري على هذا التنظيم والترتيب من أجل أن تصل إلى هدف هي ترسمه، وهذا الهدف هو مخالف للهدف الذي قد رسمه الله عز وجل، وهو كمثل ما ذكر الشيخ خالد سابقا أن اليهود ذكر الله في التوراة: إني يا إبراهيم جعلت النبي الأخير من ابنك الذبيح البكر. هكذا ورد النص. هم أضافوا فقط بعضه كلمة إسحاق، إضافة بس كلمة واحدة، يحرفون الكلمة عن مواضع، حط كلمة إسحاق. فأتى الذي بعده من الأجيال تتابع، خلاص رسم في عقلها أنه لابد أن يكون هذا من أبناء إسحاق، فإذا خرج من أبناء إسماعيل لابد أن يكذب. فلما خرج الرسول صلى الله عليه وسلم فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فلعنة الله على الكافرين. اليوم نحن أيضا في الحوادث التي تحصل في الأمة الإسلامية وفي مراحل التغييرات في الأمة، أيضا تسلط اليهود بنفس ما تسلطوا على كتبهم تسلطوا على كتبنا أيضا بعملية تسييس. ربما يكون هذا التسييس أيضا عن طريق أناس من الخونة في داخل الأمة يلبسون لباس الضأن من اللين على قلوب الذئاب. ربما تجد باللباس الأبيض والهيئة والعمامة والهذا، ولكن قلبه قلب ذئب تابع للتحريف وللماديات وللماليات إلى غير ذلك. هذا الذي حصل. نعود مرة أخرى، هذه مقدمة بسيطة في هذا العلم. فلهذا هذا الفقه تعرض للوعد، والفقه هذا نحتاجه بشدة في زمن انتقال المرحلة من مرحلة إلى مرحلة. الأمة تمر في مراحل. الرسول صلى الله عليه وسلم من حديث حذيفة بن اليمان الذي يرويه في مسند الإمام أحمد، وهو أول حديث في الجامع الصحيح، يقول صلى الله عليه وسلم في حديث المراحل، وهو يسمى أيضا كمثل ما سماه بعض علماؤنا
يقول بخارطة الطريق، خارطة الطريق. يقول ستكون فيكم النبوة إلى ما شاء الله أن تكون، ثم إذا شاء الله أن يرفعها رفعها، ثم تكون فيكم خلافة راشدة، ثم إذا شاء الله أن يرفعها رفعها، ثم يكون فيكم ملك عاض، ثم إذا شاء الله أن يرفعه رفعه، ثم يكون فيكم ملك جبرية، ثم إذا شاء الله أن يرفعه رفعه، ثم تكون خلافة على منهاج النبوة. هذه 5 مراحل الرسول صلى الله عليه وسلم تكلم، وهي عبارة عن خارطة الطريق للأمة. ثم سكت يعني ينتهي خلاص، من هنا يبدأ من نبوته عليه الصلاة والسلام وينتهي عند الخلافة على منهاج النبوة، تنتهي الأمة بعدها على حسب ما تكلم به العلماء، وشبه إجماع في هذا الأمر، وهو أن النبوة الأولى وهو نبوة رسولنا صلى الله عليه وسلم. الأمر الثاني الخلافة الراشدة، خلافة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. الأمر الثالث الملك العاض، وهو بداية من ملك بني أمية إلى الدولة العثمانية، وهذا يسمى بالعاض بمعنى الحرص، إذا الإنسان حرص على الشيء عض عليه، يعض عليه بأضراسه، فمعناه يعني انتقال الحكم من المرحلة الشوروية إلى المرحلة التوريثية، فيصبح الإنسان ما يورثه إلا لابنه، كمثل ما تحرص على متاع الدنيا والبيت والأثاث والمال وكذا، وما تعطيه لأحد إلا لابنك تورثه فقط. فكذلك الملك نفس الطبيعة، يورث الملك توريثا، بدل أن كان شورويا في عهد الخلفاء الراشدين انتقل في الملك العام إلى ملك التوريث. طيب، ثم بعد ذلك ننتقل إلى مرحلة الحكم الجبري. والحكم الجبري علماء زماننا أكثرهم على هذا القول، على أنه من بعد سقوط الدولة العثمانية إلى يومنا هذا نحن نعيش في مرحلة حكم جبري، أو بما يسمى حكم جبرية. والفرق بين الحكم العاض والحكم أو الملك العاض والملك الجبري أن الملك العاض كانت تقوم فيه الشرائع السماوية، تقوم فيها الأحكام، سواء الحاكم أو المحكوم، من الحقوق الشرعية المتبادلة، إضافة إلى هذا حفظ بيضة المسلمين، إضافة إلى هذا قيام الجهاد، قيام الأحكام الشرعية من حج وصيام وغيرها بقوة السلطان، ودفع الصائل ودفع العدو. وما زال المسلمون في خير إلى أن سقطت الدولة العثمانية. انتقلنا إلى مرحلة جديدة، وهي مرحلة الخلافات بين الأمة الإسلامية، وتقسم البلاد إلى سايس بيخو، وتسلط الشعوب الأخرى على المسلمين، وتحكيم شرع غير شرع الله عز وجل. أصبح الشرع الموجود عندنا فقط ثقافة تنقل، ثقافة تنقل، لكن ليس هو يعني على أساس على أنه دين ويدافع عنه ويجاهد عنه كذا وينشر في الأرض، لا، وإنما ثقافة. يقول لك ثقافة الشعب الفلاني الإسلام، كذا يسموه، ثقافة الشعب الفلاني الإسلام، ثقافة الشعب الفلاني المسيحية، ثقافة الشعب الفلاني البوذية، فما أصبحت يعني تندرج ضمن الأحكام الشرعية. وهذه المشكلة أيضا أنها دخلت قوة من الخارج تفرضها فرضا، فمن خالف فيها مصيره القتل والسجن والتطريد. ولهذا الرسول صلى الله عليه وسلم أشار إلى هذه المرحلة بالذات في حديث خاص، وهو أيضا من حديث حذيفة بن اليمان فيما يرويه في كتاب صفة المهدي لأبي نعيم الأصفهاني. يقول صلى الله عليه وسلم: ويح هذه الأمة. شوف بدأ هذه أي كلمة؟ كلمة توعد وزجر ووعيد تهديد. ويح هذه الأمة من ملوك جبابرة. إذن هو يتكلم عن ماذا؟ عن جبري، قال ملوك جبابرة، إذن يتكلم عن الحكم الجبري. طيب ما لهم يا رسول الله؟ قال: ويح هذه الأمة من ملوك جبابرة كيف يقتلون ويخيفون المطيعين إلا من أظهر طاعتهم، فالمؤمن التقي يصانعهم بلسانه ويفر منهم بقلبه، ورواية ويفر منهم بدينه. فإذا أراد الله أن يعيد الإسلام عزيزا قصم كل جبار عنيد، وهو القادر على ما يشاء أن يصلح أمة بعد فسادها. ثم قال: يا حذيفة، لو لم يبق من الدنيا إلا يوم لطول الله ذلك اليوم حتى يخرج فيه رجل من أهل بيتي تجري الملاحم على يديه، لا يخلف الله وعده وسريع الحساب. نعود مرة أخرى للحديث معاني. يقول: ويح هذه الأمة من ملوك جبابرة
ماذا يفعلون يا رسول الله؟ قال يقتلون ويخيفون المطيعين. إذا لابد لنا أن نعرف أولا لفظة المطيع. مطيعين من مصدر طاعة، يطيع طاعة، فمطيع معناه المطيع لله والرسول. هذا ما تعارف عليه أهل الإسلام. طالما أن الحديث يخرج من المشكاة النبوية من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا يتكلم عن طاعة أهل الإسلام. طاعة أهل الإسلام هي الطاعة لله والرسول. فالمطيع لله والرسول مصيره القتل والتشريد والتطريد. طيب كيف وهو مطيع يفعل به هذا الفعل؟ قال إلا استثنائية من أظهر طاعتهم ضميرية رجع عليهم طاعتهم. إذا دل بالضمير طالما أنه رجع عليهم أن معهم طاعة غير طاعة الله والرسول.